السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي إن شاء الله دائما تكونون بخير وصحة وسلامة. طبعا كثير من المتابعين يوجه لي سؤال: شيف وين القناة القديمة؟ وين الفيديوهات؟ نبحث عنها ما نلقاها. اليوم حبيت أنزل هذا الفيديو القصير حتى أوضح لكم أنه القناة القديمة انحذفت بدون عودة من اليوتيوب نهائي، وهذه القناة الوحيدة اللي تابعة إلي حاليا وأنشر بها، اللي يحب يتابعني عليها هاي فقط. طبعا ننتظر دعمكم، مشاركة الفيديوهات مع الأصدقاء والأقارب، حتى هذه القناة تصعد مثل ما القناة القديمة صعدت بتواجدكم ودعمكم. فإن شاء الله انتظروا من عندي وصفات، راح أعيد التصوير وأنشر بإذن الله تعالى. ومع تحياتي لكم، أنا أخوكم عبد الله العنزي، ومع ألف سلامة.